السلام عليكم. راني وليت هكا غادي نولو لفراكتور دو كران. معناتها كي يكون عندك كسر في الجمجمه ولا ضربه في الراس غادي تكسر العظم تاع الجمجمه، هي لا كران تروماتيزم كرانيال. بون غادي نشوفو فيها قالك ان كو سور لو كران اون شوت سور لا تيت بوف. بون اي ضربه ولا طيحة على الراس غادي تسبب لنا واش كاسي ان نوس فراكتور، باين غادي ينقرض لنا عظم يصير لنا كسر. mais surtout blesser ou écraser le cerveau même en l'absence de fracture. غادي يصير لنا blesser bien sûr ولا écrasement تاع السيرفو. شنو معناتها écrasement تاع السيرفو؟ معناتها المخ غادي يترحى ديريكت يولي كاين فيونداشي اللي سيرفو اشي. المهم même en l'absence de fracture même si ما كاينش كسر ça dépend des fois. هنايا يقول لك كي تنضرب على راسك ويسيل الدم سي ميو لو كان طيح على راسك ولا طيح من دوزيام ايطاج ولا جو سي با هنايا وما يسيلني دم ما تنقرض ما والو، باسكو في هذه الحاله غادي يتكون لنا الداخل كما نقولوا حنايا الدم يتكبد الداخل ويولي يضغط على المخ ويولي على هذه الانسان يولي ينسى بزاف، يولي يضحك مع الدوخه، تجي لا فيرتيج اكسيتيرا. سي سا دونك اي شغل لازم اي واحد لو كان ينضرب ولا يتصرى له عفسه على مستوى الراس يلفو يدير راديو ولا المهم يشوف. عندنا لي سين الاعراض، كيفاش غادي نعرفوا بلي هذا البنادم راه عنده كسر في الجمجمه ولا ضربه على مستوى الراس. évidente حاجه واضحه ان لو بليسي ا بيردي لا كونيسونس immédiatement. شنو معناتها؟ واحد كيطيح على راسه بين بلي غادي يتغاشى ديريكت، غادي يبيردي لا كونيسونس تاعه، يتغاشى ديريكت، ما غاديش يقعد حال نايض. اصلا اي واحد ديجا حنا دفوا تجي نايض تضربك تعقل الراس النجوم تشوفهم تو ساعه انت تفكر شكون انت. عندنا il saigne de nez d'une oreille ولا لا بوش، يولي يسيل الدم سواء من نفاه سواء من ودنه سواء من فمه. باغ اكزومبل انت لقيت فيكتيم طايح ايوا تلقيت الدم يسيل له من نفاه، سي باينه بلي غادي وتلقاه متغاشيتو، تما باينه بلي راه طايح على راسه وراه عنده ضربه ان كو سور لا تيت ولا سور لا كران لو كران. عندنا on voit une plaie fragment d'os cerveau. bon غادي نشوفوا بلاي جرح ولا fragment d'os ولا كسر تاع عظم ولا سيرفو. l'enfoncement du crâne la déformation. صح la déformation شنو معناتها؟ غادي تلقى راسه عوج ولا عفسه كيما هكا، تشوه كيما قلنا تشوه في الشكل ماشي تشوه في تلقى راسه عوج راسه مايل. دي فوا كاين اللي تكسر كاين اللي تفتت لهم حتى العظم تاع الجمجمه يتفتت الله يعافينا. moins évident au trompeur. bon هنا تكون شغل بين وبين. عندنا trouble de l'équilibre ou de comportement، تكون ضربه هنا شويه خفيفه، تكون عندنا trouble de l'équilibre ولا de comportement، غادي تشوفه كيما السكيري يروح ويجي، عنده trouble في l'équilibre كيما نقولوا حنايا نسيتها بالعربيه. المهم يولي ماشي قاعد بالتوازن تاعها سيسا. عندنا الفوميسمون يولي يتقيا. عندنا parfois le sujet ne ressent aucun trouble sur le moment ou seulement d'une brève perte connaissance mais quelques minutes, heures ou la jours après, c'est-à-dire après un intervalle libre, il présente des troubles. bon هذه دوك فاهماكم شايله. باغ اكزومبل صرات لك انت ضربه على راسك ونورمال سي بون فقدت ليكيليبر تاعك ديك الدقيقه تقيت ومن بعد سي بون فات الحال وليت نورمال ايتو، من بعد ابري كلكو جور ولا ابري كلكو زور تولي تحس روحك تنسى، تحس روحك سافا با، ساعه تجيك الدوخه، ساعه تطيح منا اكسيتيرا. هنا شغل ابري ان انترفال ليبر، شغل مجال حر ماشي تمتم في ديك الدقيقه، شغل من موراها عندها لي زيفي هذيك الضربه اللي جاتك على راسك. سي بون
تولي تحس سافا با، تولي تدوخ، تجيك منين داك الدوخه، دي فوا طيح، دي فوا تولي تنسى صوالح اكسيتيرا. تما شاه باسكو هاي لهنا كاينين منا، باسكو علاه هذاك الانترفال ليبر شا غادي يدير، غادي يدير لنا ان بوش دو سون كيما قلت لكم، الدم يتكبد، تولي عندنا شغل حنايا، تولي عندنا كي الكيس تاع الدم يولي في الجمجمه، ويولي يكبر يكبر يكبر، شغل يزيد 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 يزيد، من بعد شي يولينا يكومبريمينا سيرفو، يولي يضغط على المخ. سي سا تحسوا حنا بالدوخه اللي قلت لكم في الدوبي تاع لا فيديو، تحس بالدوخه، تحس بلي راك سافا با اكسيتيرا. سي سا تما خاص اي حاجه تنضرب على راسك ولا طيح على راسك ولا مدوش سما سي بون راني مليح صاحي اكسيتيرا، كابابل هذيك الضربه ما تخدمش في ديك الدقيقه، ما تخدمش في ديك الساعه، ما تخدمش في هذاك النهار. ابخي كابابل كاين دروك انك تروح عند الطبيب يقولها طيحه تاع صغر. هذه هي سيسا. دونك الواحد كي يطيح ولا كتصير على حاجه يفو يروح للوبيتال، يدير سكانير، يدير جو سي با راديو، مهم ما يتهاونش على هذيك الحاجه. عندنا هايلا ديجا قالها لك toute personne qui a reçu un coup sur la tête doit être surveillée. اللي يوقف مع روحه ويشوف راسه ماله ولا جو سي با انا. fracture de la colonne vertébrale، غادي نشوفوا كي تكون عندك كسر على مستوى لا colonne vertébrale، على مستوى العمود الفقري. نعرفوا بلي العمود الفقري ولا لا colonne vertébrale هو المسؤول على الحركه. كي تصير لك ضربه على مستوى العمود الفقري غادي ما تقدرش تتحرك، ولا صرا لك كسر ولا غادي يولي عندك شلل في الاطراف شمال هم اليدين والكراعين. عندنا لي سين الاعراض، الاولى يكون عندك دولور، تكون مضرار بزاف من ظهرك، ولا لا فورميلمون. لا فورميلمون هنايا هو الوخز ولا النقيز. عندنا لا سensation de froid ولا لا décharge électrique au niveau d'un ou plusieurs membres. bon هنايا غادي تولي تحس بالبرود في الاطراف، استادير تولي تحس يديك وكرايك شغل باردين ولا زرقين يكونوا دي فوا، ولا ديشارج الكتريك تحس بالفشله، شغل يديك وكرايك فاشلين في لي مامبر. صح اللي قلنا معنا سوبيريور انفيريور. عندنا لي مامبر باراليزي ولا انسنسيبل، يديك ولا كرايك غادي يتباراليزيو يشلل، ولا انسنسيبل ما توليش تحس، ميم سي ينقزوك فيهم يقرصوك يضربوك ما توليش تحس انسنسيبل. عندنا لي كوز، سكوا لي كوز؟ عندنا كو ديريكت و انديريكت لا كولون فيرتيبرال، ضربه تجيك ديريكت ولا انديريكت لا كولون فيرتيبرال. عندك شوت دو نوتور، طيح من الفوقه، ولا اكسيدون دو سيركولاسيون، دير اكسيدون دو في البرا ولا سا ديبون. عندنا شي توت فيكتيم انكونسيونت دونك انكابابل ديكسبليكي سو كي اريفي. هنايا عندنا فيكتيم طايحه في، انت جيت لقيت بنادم طايح في الارض متغاشي، ما على بالكش اسكو راه طايحه من الفوق ولا غيطه كانت تمشى وطاحت ولا، دونك ما عندهاش كيفاش تاكسبليكي لك شا عندها سي سا. دونك كيفاش غادي نديرو كوندويت اتوني؟ واش نقدر ندير؟ غادي نريسبكتو لاكس تيت كو ترون et la maintenir en rectitude. واش معناتها؟ عندنا هذا الكاي اللاكس تاعه وين جاي في النص، شوفوا المهم اللاكس تاعه هنا في النص. حنايا اللاكس تاعنا في الجسم في الكور تاع اوما، عندنا كور اوما شا عندنا راس العنق ولو ترون الجذع، سي سا. دوك نوريها لكم. باغ اكزومبل هذا هو انسان، ضعنا شنو نرسم هنا، هذا راسه، هذه رقبته، وهذا الجذع، سي سا. الجذع هو اللي جاي هنا هاك، هذا الجذع نسموه لو ترون. بون قالك ريسبكتي لاكس تيت كو ترون اي لو مانتينور ان ريكتيتود. واش معناتها؟ معناتها ها ولا لا تيت، معناتها لو كو الرقبه ولو ترون يكونوا وين؟ يكونوا في اللاكس، يكونوا في النص. حنا هذا هو النص تاعنا، اللاكس تاعنا، سي سا. دروك يكونوا شاه ان ريكتيتود، معناتها يكونوا في خط واحد مستقيم، ماشي راسه منا وجسمه منا وانت تجر فيه هكا عوج. صاي دي فوا ولا حنا نجرو بنادم هو منا وانت تجر فيه عوج، سي سا. كي ترفده ولا كي تيموبيليزيه كي تحركه يكونوا هذا هكا يكون مستقيم، شغل راك رافد برا هكا، شغل راك رافد كتله واحده،
هادو يكونوا مستقيمين، باسكو اذا هو راه عنده فراكتور هنا في لا كولون فيرتيبرال وانت رفدته عوج غادي تزيد تكمل عليه. هذه هي. عندنا لونكوراج fermement le blessé conscient à ne faire aucun geste. واش معناتها واحد كيكون واعي هي كيكون واعي conscient انكوراجيه باش ما يديرش جيست. احنا نعرفوا واحد كيطيح ولا يولي ينضر يولي يتحرك، دونك انكوراجيه باش ما يتحركش، باسكو لو كان يتحرك غادي هو الخاسر في لافير. سورتو الضربه في لا كولون فيرتيبرال غادي زعما الا تحرك غادي يتسبب بشلل في اليدين ولا في الكرعين تاعه، تما غير هو الخاسر. لو جامي بليي لو بليسي كيما قلت لكم، جامي واحد تبليوه كيفاه واحد مقرود هنا وانت تروح تجمعه بين بلي غتكمل عليه، تما غادي تخلوه راقد، تما ما تجمعوه ما توقفوه ما والو، يقعد راقد. عندنا انه جامي فلاشير ني تورني لا تيت ني والو، باين هذه ما تدور له راسه ما تدور له كريه ما والو، خليه كيما راه راقد متسطح. La conduite à tenir résultera des 4 fractures suivantes. عندنا position de blessé. bon دوك نوريكم فيديو كي نديرو البليسي مقرود في لا كولون فيرتيبرال بعد نولو لهادي. هذا فيديو تاع واحد راه طايح في الارض، ايا غادي يرفدوه يحطوه في هاد لا ماتلا كوكيل، فوالا غادي يرفدوه كشغل كتله واحده، يقولوا 1 2 3 تم يرفدوه، ماشي واحد يكون روطاريتو سي سا. رفدوه كشغل كتله واحده، شتو كيرفدوه كشغل مرفود فوق طابله ولا. دروك هاد الماطله اللي قلتها لكم ديجا وريتها لكم في تاع الكرع جايه معمره بالصابل من الداخل، سموها ماطله كوكيل. غادي يديروا فيها باش هاد لا بيرسون ولا هاد الفيكتيم ما يتحركش، ولا كي ينقلوه شتو لامبيلانس حنا عندنا تجري تولي فيها دي دودانيتو، تما بنادم تزيد تكمل عليه. هذيك شغل غادي صايله كيما غادي يجمدوه، كيما تحط حاجه في الريفريجيراتور وتجمد سيسا، ما يتحركش ما يقدش يتحرك. دوك نوريكم فيديو تاني عندنا درناه في ستاج، سينا واحد من سيسا. ايوا دروك سي بون جمدت. دوك نوريكم واحد لا فيديو تاع ستاج باش تتفهموا. بون انت ان طونكو سيكوريست ما تقدر دير والو الا كنت برا ما عندكش لي موايا، كي الا كنت عندك لي موايا دوك نستعملو هاد لا ماتلا. هذه اللي درناها حنايا في ستاج، جبنا واحد كان معنا ستاجير ودرنا في هاد لا ماتلا. طلعي عارفة هكا سيسا باش تشوفو مليح. انا درت ستاج تاعي في إليزي سي عينا ميناس. بون هاد لا كوتي سي بريفونسيون انترفونسيون، الا درتو ستاج تشوفوا هاد الصوالح. بون هنا غادي نسف جيسكو ما تتزير هذيك الحيه عمادله سيبا هي تزيرت كابابل كاع يوقف نورمال. غادي يوقفه سي سا. ايوا هنا وقف نورمال، شتو شغل يولي فيه مول. اسيو في ستاج تاعكم شغل حنا تبروفيتو لو ماكس باسكو راه اكسبيريونس شابه بزاف، و اسيو تعرفوا كيما نقولوا حنايا عدد هائل من المعلومات، اسيو تسقسوا الا ما عرفتوش
باسكو هما الا ما شافوكم ما تسقسوش بين بلي فريمون يدوها فيكم. هادي بعد نديرو عليها فيديو ونفهمكم شويه على ستاجيتو. بون غادي نكملو لي لا كوندويت ا تونير résultera des 4 facteurs suivants. بون باش تخدم هاد جونغ باش تنقد واحد ولا باش تكون اكزاكت كيما نقولوا حنايا الطريق الصحيح في تاع الانقاذ. بون غادي تقول هاد لي 4 فاكتور. عندنا لا بوزيسيون دو بليسي كيفاش غادي يكون، ليتا دو بليسي اسكو كونسيون ولا لا، لو نومبر دو سيكوريست شحال من واحد يكون تما سيكوريست، دونجي كاين ولا لابسونس تاع لو دونجي، كاسكو كاين دونجي ولا لا، باسكو كاين دي فوا لي يديروا دي اكسيدون و سا ديبون باغ اكزومبل دار اكسيدون باللوطو، هذيك الاكسيدون تاع اللوطو سا ديبون دي مينوت ولا تطردك هذيك اللوطو، تما غادي تشوف الدونجي اسكو كاين ولا لا.